What's up guys? It's me Shaima back again with another video. هاد المرة je vous filme la vidéo من UK. بزاف منكم طلبتوا مني انني ندير اون فيديو في يوتيوب علاش جيت لي UK، شنو كندير في UK. كنت خليت لكم واحد البوست في انستغرام، طلبت منكم تكتبوا لي لي كيسيون ديالكم. Je les ai bien notés. J'espère نجاوب عليهم كاملين aujourd'hui. Sinon, il a ما قدرتش parce que vraiment il y a beaucoup d'informations. Il y a beaucoup de choses à dire. Il a ما قدرتش غادي ندير une deuxième vidéo. ولا إلا عندكم d'autres questions تقدروا تخليهم ليا في les commentaires ولا تصيفطوا ليا في انستغرام. غنخلي لكم le lien ديال انستغرام في la barre d'infos لتحت. Ainsi que d'autres liens qui seront utiles pour vous. Ou restez معايا في la vidéo. Alors, علاش جيت لي UK وشنو جيت ندير في UK. Pour commencer, جيت لي UK pour les études. J'étais à travers l'aide de l'agence Global Study UK. C'est une agence qui كتعاونك باش انك تقاد لو دوسيي ديالك ديال الدراسه من الاول حتى التالي. كيوقفوا معك في كل شيء. Vraiment c'est hyper facile avec eux ainsi que c'est gratuit. ما كتخلص vraiment حتى حاجه. It's not a scam, c'est pas de la publicité, c'est l'agence اللي جيت معها انا. Vraiment je trouve même pas les mots. Tout ce que je peux dire, je remercie mon agent Sofiane اللي وقف معايا في كل شيء vraiment. Bon نبداو من الاول. كنت هكا جالسه في انستغرام، طلع لي الاد ديال Global Study UK. دخلت لقيت كوم كوا سي اون اجونس لي فريمون انترناسيونال كيخدموا مع بزاف ديال البلدان وكيعاونوا لي زيتيديون باش انهم يجيو يقراو هنايا في UK. J'ai envoyé un message, ils m'ont répondu, عطاوني لو كونتاكت ديال سفيان. On a commencé, شرحت له لا سيتوياسيون ديالي كوم كوا بلي كنت كنقرا في لو NCG و que je veux changer mon parcours. بغيت ندير creative writing و pourquoi pas نقرا في UK في je sais pas لندن sinon any other city. حيت صراحه ما كنت كنعرف شي بلايص عندي اخرين من غير لندن. exactement هضرت معاه. Il m'a demandé au début 3 choses. Passeport, le bac و certificat de scolarité. هادو 3 الحوايج puisque انا يعني بدلت لو باركور. كنت كنقرا في لو NCG قريت فيها 3 ans وبغيت نعاود يعني ماشي بجيت باش نكمل ان ماستر ولا يعني بحال بديت من الاول بحال كيتسمى عندي غير الباك. داكشي اللي درت صيفط له لي بابيي كي ما دوموندي. و باي ذا واي يعني هادشي غير في واتساب، كنهضر معاه غير في واتساب يعني ما تحتاج انك ديبلاصا تمشي عندهم لاجونس. غير في واتساب صيفط له لي فوتو اللي طلب مني. il a postulé on behalf of me. صيفط les universités وصيفط لي لا ريبونس ديالهم. il y avait presque شي 15 universités اللي صيفط ليا، منهم اللي في لندن، منهم اللي في برايتون، منهم اللي في بريستول، منهم اللي في مانشستر، منهم اللي في اوكسفورد. المهم فريمون بزاف لي زونيفرسيتي. وانا كان خاصني نختار يعني نشوف لي زوفر اللي عطاوني. j'ai choisi en se basant على le prix, en se basant على يعني فين جايه المدينه. حيت كل ما طلعتي الصراحه الشمال ديال UK كل ما كيكون البرد، هذه معروفه. دوكو كان خاصني نبقى غير في لو سود ديال UK. كوا دوطخ وبالنسبه لا فيليير اللي انا باغا نقرا
و لو بروغرام اللي باغا نقرا. ça c'est beaucoup important بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا. الناس اللي باغيين يدفعوا ضروري انكم تشوفوا اون ديتاي شنو لي موديول اللي غتقراو، شنو الافاق ديال الشعبه اللي غادي تقراو. سي تري امبورطون. دونك مور ما اختاريت يعني جي في مون شوا، اختاريت برايتون يونيفرسيتي. انا كومونسي لا فري بروسيدور. طلبت منه واش كاينه اون بورس، و effectivement كانت واحد لا بورس. لو pourcentage de la bourse ما كانش كبير باسكو سيتي ما même pas ma première année كتسمى foundation year une année préparatoire اللي ضروري every international student كيدوز منها عاد كتطلع عاد كتمشي تقرا في اليونيفرسيتي. سو ما كانش ان pourcentage كبير في لا بورس، مي who cares يعني هي ça reste en fin de compte une bourse, il faut en bénéficier. Après ملي اختاريت اي تو درنا لا دوزيام شوز اللي هي الايلتس. الايلتس كدوز ايلتس يو كي في اي. كاين يا اما في الرباط ولا في كازا، سيتو ما كاينش في بلايص وحدين اخرين. في كازا كدوزو بيبر بيست يعني كدوزو بورقه وستيلو، وفي غابه كدوزو كمبيوتر بيست sur le PC. moi j'ai choisi celui اللي كاين في كازا حيت بيان سور كنخدم بورقه وستيلو. ما شويه صراحه كيوقعوا مشاكل مع البي سي اي تو. كدوز listening reading writing speaking كدوزهم، وخاصك تجيب اون نوت اللي طالبين في الديجري ديالك. يعني مثلا انا applied for creative writing كانوا طالبين overall ديال 6 نو سيتي جوست 5.5 و مينيموم 4.5 في كل بلاصه، في كل موديول يعني في كل سيكشن ديوش عليا في كل سيكشن. what else اكزاكتومون مشيت بعد باش خاصك تبوكي الايلتس. كتبوكيه تقريبا شي 10 ايام قبل باش كتلقى لي دات ولا ولو طون. حاولوا انكم تبوكيو السبيكين في نفس النهار ديال اللي غدوزو فيه لو تيست. خصكم تمشيو بكري اي تو سا. je peux vous faire une autre vidéo لا بغيتو with more details على الايلتس. كوا دوطر. دونك دوزت الايلتس، تسنيت لو ريزولطا كيخرج على presque 15 jours 20 jours وي. مور ما خرج لو ريزولطا او ميم طون مشيت دوزت لو تيست توبركولوز، واحد سكانير كيديروه على الصدر. مشيت دوزتو في الرباط، كيدوزوه غير في الرباط. جو بونس غير في الرباط جو بونس حيتاش خاصو يكون لو ميدسان اللي غيدوز لك يعني معترفه به السفاره ديال يو كي. ابري لا توبركولوز كندوزو لو بايمون كتخلص ديبوزيت المدرسه. باي ذا واي ديبوزيت ماشي كاع لي زونيفرسيتي كيطلبوا ديبوزيت، ماشي كلهم يعني. باش انهم يعطيوكم الكاز اللي هو لو بابيي كي جوستيفي بلي راكم غتجيو اليو كي. صراحه الكاز هو اهم ورقه في داكشي كامل، يعني هو اللي كي جوستيفي لك في الفيزا بلي راك جاي باش تقرا. كيعطيوه لك المدرسه. كاين كما قلت لكم مدارس اللي ما كتحتاجوش انكم تخلصوا باش تاخذوا الكاز ديالكم. moi j'aurais dû payer واحد لا صوم كتسمى ديبوزيت باش خديت الكاز ديالي. j'ai payé à travers la banque ce qui m'a pris presque بعدا شي 10 jours غير باش يتريتيو الدوسي ديالي. ملي كتمشي عند لا بنك كتقول لهم انا باغي نمشي نقرا اي تو. يعني هاد الفلوس اللي غادي يخرجوا من المغرب على برا شنو البيربيس ديالهم. يعني سا برون دو طون. قلت لكم واحد 10 جور بحال هكاك باش بحال تريطاو الدوسي وكونفيرماو لي
عاد لو طون باش الفلوس تصيفطوا من المغرب ليو كي. باغ لا سويت يعني مور ما خلصت اليونيفرسيتي صيفطوا لي تو دو سويت يوصلوهم الفلوس صيفطوا لي الكاس ديالي. وبيان سور مع ليد ديال لاجونس كانوا تسهيلات يعني ما عكسوش يعني ما بقاوش كيتسناو فريمون توصلوهم الفلوس. مي غير اون فوا انا جي بايي و جي او ان روسو من لا بانك صورته وصيفطته لاجون ديالي وصافي. هو هضر معاهم ايتو وصراحه انا ما كنتش كاع كونتاكتي اليونيفرسيتي كان هو اللي كيتكلف. باسكو تلاقيت بنات تلاقيت دراري اللي ايزون بايي دو لارجون l'agence. Ils ont payé de l'argent à l'agence ou même si هما كي كونتاكتيو اليونيفرسيتي وكيخصهم بحال واحد لي سوا ديزون سي في ولا ما عرفتش شنو كيقولوا البيرسونال ستيتمنت شي حاجه بحال هكا. كتكتب فيه بحال اون ليتر وكتكتب فيه انت شنو درتي وعلاش باغي تجي تقرا. صراحه انا جي با في صا حيت بحال الا فهمتي لاجون اللي كيتكلف لك هو الانترميديير بينك وبين يونيفرسيتي. صافي مور ما درت لو بايمون كان كلشي مزيان. حاجه واحده اخرى اللي هي مهمه في لا بروسيدور هي le relevé bancaire ou la lettre bancaire. Le relevé bancaire ou la lettre bancaire حاجه اللي vraiment très importante ou les différentes على les autres procédures مع فرنسا مع المانيا هما الفلوس. الفلوس كتحطهم في لو كونط مي ما كتبلوكيش. هذه هي الحاجه اللي زوينه سي كو كيطلبوا لك واحد لاصون. هنا جي بري نوت. لاصون كتحط الفلوس ديال المدرسه لي فري دو سكولاريتي زائد لي فري ديال المعيشه. لي فري ديال المعيشه الا كانت في لندن كتجيك تقريبا 1334 باوند كتضربها في 9 شهور هي كتجيك واحد 12000 باوند. هادشي الا كانت في وسط لندن يعني كدير لو مونطون ديال لي فري وكتزيد عليه هاد لو مونطون ديال المعيشه. الا كنتي في مدينه خارج لندن كطيح عليك القضيه ان بو موان شير با اون غران ديفيرونس. 1000 تقريبا 1000 في 9 شهور كتعطيك واحد 10000 بحال هكاك 9000 outside London. كوا دوطر قلت لكم هاد لو مونطون كتحطوه في لا بنك مده ديال شهر. خاص يكون هاد لو مونطون المده ديال شهر. خاص يكون ان كونط كورون يعني ما يكونش كما قلت لكم ما يكونوش فلوس مبلوكيين. يكون ان كونط بيرسونيل ما يكونش ان كونط بيزنس ولا ديال اون سوسيتي. كاينه هاد لا بوسيبيليتي باسكو ريسامون سولت على هاد القضيه. كاينه هاد لا بوسيبيليتي مي سي اون اوتر بروسيدور. الناس اللي غيبغيو يدفعوا على حساب مثلا على حساب اللي عنده شركه ولا شي حاجه سي اون اوتر بروسيدور. مي بون كلنا كتحط هاد لا سوم بوندون ان موا وموراها كتاخد لو رولفي بانكير وكتاخد لا ليتر بانكير و باغ لا سويت كيخصك دير كاع لي ترادكسيون. كترجم الباك ديالك لي سيرتيفيكا كاع اللي عندك المهم كاع داكشي كترجمو و tu payes l'assurance ديال NHS هي لاسورونس ديال health insurance لاسورونس ديال لاسورونس ميديكال بريسك واحد 6000 درهم بحال هكا 7000 درهم لاسورونس اول فوا كتخلصها اون لين. صراحه انا لقيت بزاف ديال لي ديفيكولتي بالنسبه لي بايمون. ما عرفتش علاش واش المشكل مع لا بنك ديالي مي ما كانش بامكاني ندير دي بايمون انترناسيونال يعني ديما باش الفلوس يخرجوا لبرا خاص يكون ان جوستيفيكاتيف. حتى باي بال سا مارش با. they always rejected my payments. كان كيخصني شي واحد في لوروب هو اللي يدير لي لو بايمون. بون مور لاسورانس صافي هادو هما لي زيتاب كاملين.
je sais que c'est beaucoup d'informations و يعني كيبان داك الشيء بزاف ومخربق ايتو ولكن croyez moi une fois كتكونتاكتيو لاجون une fois يعني مع لاجون ça devient hyper facile يعني عارفين لي زيتاب يعني خدمتهم زوينه ايتو كيبداو معاك dès le début jusqu'à la fin كيما قلت كيعاونوك في كل شيء كيردوا القضيه فريمون سهله ابري كل شيء درت لا الفيزا ابليكيشن فيزا ابليكيشن كتجمع كاع دوك الوراق اللي وجدتي من الاول ديجا انا مازال عندي لو دوسيي ديالي ها هو والله الا مازال حاطه حدايا لو دوسيي ديال الفيزا هو هذا من نهار بديت وانا كنجمع كاع لي بابي ديالي هنا اي ورقه خديتها اي ورقه ترجمتها اي ورقه طلبوها مني اي ورقه امبريميتها كنت كنجمعها هنايا حيت هذا هو اللي غادي يبقى معاك من الاول حتى توصل لهنايا وملي غتوصل لهنايا غتحتاجو ايتو ما عمرك تفارق مع هذا لو دوسيي هذا فريمون باش كيكون داكشي اورغانيزي وما كتوضر لك حتى ورقه وما كيتلف لك حتى شي حاجه دوكو قلت لكم في الفيزا ابليكيشن كتسكاني كلشي بون باسكو مع هادشي د كورونا ايتو كدير الابليكيشن ديالك اون لين درت الابليكيشن ديالي اون لين سكانيت لي بابيي سي تو كتاخذ رونديفو ان رونديفو معاهم مشيت انا للقنصليه نو سي بلوتو ماشي قنصليه نقول لكم سميتو تي ال اس وي تي ال اس كونتاكت اللي كاين في الرباط هو اللي مشيت له دفعت الفيزا ديالي تما صافي كتخلص لي فخي ديالك ديال الفيزا كتدفع وكتجلس تسنى فريمون سيتي با فاسيل لا بروسيدور فريمون كانت يعني كما قلت لكم لاجون كيعاونكم في كل شيء ولكن لو في ديال انك كتسنى ايتو رغم انه زعما لاجون ديالي كان متاكد انني غناخذ الفيزا انا بالنسبه ليا ما عرفتش كنت كنقول يقدروا يعطيوها لي يقدروا ما يعطيوها ليش لو تراك بقيت مخلوعه مي لوي فريمون كان كيهضر بواحد لا كونفيونس يعني عارفين خدمتهم عارفين كلشي كان كيقول لي سورمون غادي تاخذي الفيزا ديالك ايتو نو بانيك سورتو با بون هضرت بزاف جو سوي ديجا ا 16 مينوت دابا غادي نقول لكم غنجاوبكم على لي كيسيون اللي طلبتوهم مني اللي سولتوني بون لا بروميير كيسيون لي فري دو سكولاريتي est-ce qu'il s'agit d'une bourse et non les frais de scolarité surtout et est-ce qu'il s'agit d'une bourse bon les frais de scolarité ça dépend les frais de scolarité كل مدرسه على حسب المدرسه رانكين ديالها في العالم ورانكين ديالها في يوكي دونك رانكين هو الاول وثاني حاجه سا ديبون ديال الديغري ديالك شنو غادي تقرا مثلا اللي كيقرا لاغ ماشي هو اللي كيقرا الميديسين ماشي هو اللي كيقرا لانجينيوري كل حاجه وثمنها كوا دوطر على حساب شحال المده ديال الديغري ديالك يعني بيان سور اوبفيوس اللي غيقرا عام ماشي هو اللي يقرا 3 سنين ماشي هو اللي يقرا 5 سنين وعاوتاني على حساب شنو جاي تقرا واش جاي تقرا مثلا undergraduate يعني غادي تقرا ليسانس ولا جاي تقرا ماستر ولا جاي تقرا دكتوراه دونك كل حاجه سا ديبون بالنسبه لا بورس كما قلت لكم tu peux bénéficier de la bourse mais bon pour moi c'était pas grand chose le pourcentage اللي عطاوه لي mais على حسب الهضره اللي كان كيقول لي لاجون ديالي كو العام الجاي الا جبت بون نوت هذا العام الجاي جو بو بينيفيسي دون بورس اكثر من هذيك اللي كانوا عطاوني و سي فري ملي جيت لهنا و جي بوزي دي كيسيون للاساسيات ديالي و الديريكتور اي تو كيعطيو دي بورس يعني خاصك غير تقرا من التالي هنايا اللي كيقرا كيعاونوه فريمون كيعتنيو بلي زيتوديون ديالهم كيوقفوا معاهم كيعاونوك في كل شيء بون جيسبر نكون جاوبت على هاد لا كيسيون Can you afford living and studying fees just by part-time job
Waouh, vraiment, je pense pas. حيتاش القرايه غاليه. اللي غالي هنا القرايه والسكنه غاليه. يعني ماشي بحال فرنسا ولا المانيا ولا جو سي با كوريا. لي فري دو سكولاريتي كيكونوا فهمتي افوردبل. مي هنا القرايه فريمون غاليه، كيطيح عليك العام القليله كيطيح عليك العام ب10 المليون القليله. يعني الا درتي شي برانش اللي هي يعني بزاف، ما عرفتش كي غنشرح لكم مي نو. نو جو كوني ان امي ا موا اللي كاين هنايا لي بارون ديالو كيخلصوا له القرايه، ولكن هو فهمت هو يعني الليفن ديالو هو مكلف به. يعني هو خدام هنا كيصرف على راسو كاري راسو، ولكن ما يمكنش، صعيبه بزاف. حيتاش اصلا عندك غير بون في الفاونديشن يير عندك غير 10 سوايع د الخدمه. الحق غير في 10 الفيزا ديالك كتعطيك غير 10 سوايع د الخدمه. وملي كتطلع اليونيفرسيتي كتولي عندك 20 ساعه، و20 ساعه د الخدمه باش انك تخلص بها القرايه ديالك والسكنه ديالك والمعيشه ديالك سي امبوسيبل. تقدر تعيش بها وي، البارت تايم جوب يعيشك هنايا سي سوفيزون. بون بور موا كي كنشوفها سي سوفيزون باش انك يعني دوك الفلوس تاكل بهم، تخرج بهم، تشري بهم الحوايج، تسافر بهم دي ليو هنايا في يوكي قرابين. ولكن بصراحه باش تخلص بهم الكرا ديالك وتخلص بهم قرايتك سي ديفيسيل، فريمون سي ديفيسيل. Une autre question, les justifications des ressources pour avoir visa. كما قلت لكم لي جوستيفيكاسيون هما انهم خاص يكون داك لو مونطون اللي يطلبوا منك يكون محطوط في لا بنك لا بيريود ان موا. ما كيقبلوش القضيه ديال مثلا الضمانات مثلا ديال عندك دار في سميتك، ولا مثلا ضمانات ديال عندك فهمتي يعني الملك ديالك ولا شي حاجه. نو خاص يكون فلوس محطوطين في كونت. و جو بونس حتى بالنسبه للقضيه ديال الناس اللي كيدفعوا هكا بلي زونتربريز ديالهم خاص يكونوا فلوس محطوطين في كونت. هادو هما لي جوستيفيكاتيف اللي كيطلبوا. qualifications needed to be accepted. qualifications ça dépend شنو غادي تقرا. بالنسبه ليا كان جوست الباك والايلتس سيتو، حيت بديت من الاول. بالنسبه لي زيتودون اللي يلاه شدوا الباك وغادي يجيو يقراو هنايا سي ايبر فاسيل بالنسبه لهم. يعني كتدفع غير الباك ديالك ودوز الايلتس، تجيب لا نوت اللي طالبين لك في الديغري اللي غتقرا and you're good to go. بالنسبه صراحه الليسانس ماستر فريمون جو سي با، مي سورمون غتدفع داكشي اللي عندك. يعني عندك ليسانس غتدفع لا بلا ليسانس، عندك الدوغ غتدفع بالدوغ. كاين اللي كيدفع حتى بالبروميير اني، بحال دابا مثلا قريتي بروميير اني ايكونومي ونجحتي يعني فاليديتي كاع لي موديول ديالك، كتاخذ غير داك لي نوت وكتدفع بهم. Mais pour moi, c'était pas le cas parce que j'ai changé complètement la filière. The cost of living and studying. Okay, the cost of living. بصراحة المعيشة في en général لا المعيشة لا القراية يوكي غالية. لا plupart الناس عارفين هاد القضية. حيتاش علاش العملة ديالها طالعة. يعني الباوند راه فريمون راه الباوند كيدير تقريبا شي 12 درهم ونص. دونك بارابور الاوروبا راه رخص. يعني ما عرفتش ملي كنقول اوروبا راه يوكي راه ما بقاتش داخله مع لوروب. الناس اللي عارفين because of the Brexit يعني خرجت هي من لوروب.
دوكو يعني اللي غيقرا في فرنسا ولا اللي غيقرا في المانيا ولا اللي غيقرا في اسبانيا راه سي با لا ميم شوز بحال يوكي فريمون غاليه. واللي مخليها غاليه هو انه كتخلص المدرسه، يعني لي فري دو سكولاريتي فريمون قاصحين. سورتو في لندن، يعني في لندن راه سي غراف، راه جو تروف ميم با لي مو فريمون داكشي غالي. ما عرفتش جو سي با فريمون كوا دير، مي راه غالي. كوست اوف ليفين، نهضر مثلا عليا انا من نهار جيت لهنا، يعني لاحظت بلي المعيشه جار يعني باش تعيش، باش تخرج، باش تشري الحوايج، يعني باش دير لي زاكتيفيتي هكا لي كورس داكشي it's affordable. يعني كطيح الواحد يقدر يعيش، يعني كما قلت لكم بارت تايم جوب الا كنتي كتدخل واحد 100 باوند في السيمانه كافيه باش انك تعيش بها مزيان، واكل شارب لابس ايتو. مي باش انك تخلص قرايتك صعيب. ريسامون سولني واحد الدري قال لي على قبل، يعني بغاني نعطيه ان مونطون، قال لي اعطيني واحد يعني استيماسيون ديال الفلوس. الاستيماسيون اللي نقدر نقول لكم هي انه العام في يوكي كيطيح ما بين 25 مليون حتى 30 مليون مينيموم. يعني بيان سور كل ما زدتي مدرسه واعره، بلاصه ساكن في بلاصه واعره، كل ما زدتي زيد المزيد دقيق، كل ما زدتي الرانكين ديال المدرسه كل ما كيتزادوا عليك لي شارج. it's not that easy I know. ولكن سي لا رياليتي. ما نبغيش صراحه نقول لكم شي حاجه من غير داكشي اللي فريمون كاين. و I really hope نكون انني جاوبت على لا بلوبار دي كيسيون. كما قلت لكم غنخلي لكم في الديسكريبشن بوكس، غنخلي لكم مون كونت انستغرام، وغنخلي لكم لو لين ديال جلوبال ستادي يوكي ainsi que leur compte Instagram. If you have other questions عندكم je sais pas des suggestions على les vidéos اللي بغيتوني ندير لكم، ce que vous voulez que je partage avec vous، خليولي des commentaires، envoyez-moi des questions في Instagram. Je serai à votre disposition. مرحبا بكم في لاشين ديالي une autre fois. و I really hope نكون at your expectations guys. So هنايا la fin de la vidéo ديالنا و see you guys in another video. Bye.